الحمد لله على السلامة حبيبي. الله يسلمك يا حبيبتي. اشتقت لك اشتقت لك اشتقت لك كثير. وانت كمان وحشتيني قوي. ليش ما قلت لي انك جاي اليوم؟ كنت رحت استنيتك انا بالمطار. ما حبيتش ازعجك. هلا هيك؟ ليش انت ما بتعرف انك انت حياتي وروحي وعمري وكل شيء الي بهالدنيا؟ هو موني في يا موني؟ لا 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 دخيلك لا تفيقه، ما صدقت امتى نام. مدحت حبيبي شبك؟ حاسستك مو طبيعي. في شيء زعجك بهالسفرة؟ لا لا ابدا ما فيش حاجة. طيب نتعشى؟ ماليش نفس. طيب شو جبت لي معك هدايا من مصر؟ جبتي لي الجبنة الرومي اللي انا بحبها والمانجا اللي انا بموت فيها. مدحت حبيبي شو في؟ والله قلقتني. رنا احنا محتاجين نتكلم شوية. خير شو في حبيبي؟ رنا حبيبتي عشان خاطري، عشان خاطري اهدي شوية عشان نعرف نتكلم. مدحت عم اقول لك شو قلت؟ عيد بدي اسمع. كان لازم تعرفي الحقيقة. حقيقة؟ حبيبي والله بالمزح، ما بدك تبطل هالعادة الثقيلة؟ بتمزح مزح ثقيل وبتنقزني. قلي انك عم تمزح مدحت، قلي انك عم تمزح. لا. كيف يعني لا؟ كيف يعني لا؟ احكي. رنا، رنا حبيبتي والله العظيم انا بحبك، بحبك قوي، عشان كده خبيت عليكي. كنت خايف لو عرفتي ما تقبليش تتجوزيني وانا ما اقدرش اعيش من غيرك ثانية واحدة. هلا جاي عم تقلي؟ هلا يا مدحت بدك يعني هيك اتقبل فجأة انه جوزي اللي صار لي معه عمر عنده بنتين؟ شوف المعربي هاد، انا ما عم بقدر صدق. انت يا مدحت تعمل فيني هيك ليش؟ يا حبيبتي والله جدت ظروف، جدت ظروف اجبرتني ان انا لازم اقول لك. ظروف؟ اي ظروف هي تخليك تخدعني كل هالفترة؟ انا ما عم بقدر صدق، ما عم بقدر صدق انك استاذ بالكذب والتمثيل. رنا ما يصحش تكلميني بالطريقة دي. وبعدين هو انا خنتك؟ رفقت واحدة عليكي واحنا متجوزين؟ انا كنت متجوز على سنة الله ورسوله، واولادي دول كنت جايبهم في الحلال، يعني ما عملتش حاجة تغضب ربنا. ما عملت شيء يغضب ربنا؟ والكذب والغش والخداع هدول كمان ما بيغضبوا ربنا؟ وأنا أنا المرة اللي حبتك ما عملت شي بحقها. رنا حبيبتي والله العظيم بحبك، بحبك، وكنت متأكد إن البنات مش هيأثروا على حياتك، ولو كنت قلت لك الحقيقة ما كانتش هتفرق معاكي في حاجة غير إنها ممكن تمنعنا من إن إحنا نتجوز وتنغص علينا حياتنا. صدقيني أنا بحبك. كيف يعني؟ أنت متخيل إنه أنا مهما كانت مشاعري قوية تجاهك تخليني اقبل اتجوزك واهتم بعيلة بحالها، ابني سعادتي على خربان بيت في طفلتين صغار هن بحاجة أبوهن. كيف؟ ولك كيف؟ يا رنا أنا كنت بحبك، بحبك، وما كنتش هسمح لأي حاجة إنها تفرق ما بيني وما بينك، افهمي بقى. أنا ما عم بقدر صدق، أنا مصدومة فيك، والله مصدومة فيك. يا رنا، يا رنا أرجوكي صدقيني. صدقك؟ أيوه. جاييني بكذبة تهد جبال، بدك يعني صدقك؟ مو خجل حالك عم تحكي الكلمة؟ ما أنت عارفة إني كنت متجوز قبليكي، ما كدبتش عليكي يعني. بعرف إنك كنت متجوز، بس ما بعرف إنه عندك بنتين. ودي تفرق معاكي في إيه؟ تفرق كثير يا أستاذ، تفرق إنك طلعت واحد كذاب. لك هدول أطفال، أطفال كانوا بحاجتك أكثر مني أنا. كيف سمحت لي إني أظلمهم؟ كيف سمحت لي إني أظلمهم وأحرمهم من أبوهم؟ كيف؟ وأنا بفكر حالي متجوزة أصدق واحد بالعالم، طلعت أكذب واحد بالكون. يا رنا أرجوكي صدقيني. صدقك؟ أيوه. جاييني بكذبة تهد جبال، بدك يعني صدقك؟ مو خجل حالك عم تحكي الكلمة؟ ما أنت عارفة إني كنت متجوز قبليكي، ما كدبتش عليكي يعني. بعرف إنك كنت متجوز، بس ما بعرف إنه عندك بنتين. ودي تفرق معاكي في إيه؟ تفرق كثير يا أستاذ، تفرق إنك طلعت واحد كذاب. لك هدول أطفال، أطفال كانوا بحاجتك أكثر مني أنا. كيف سمحت لي إني أظلمهم؟ كيف سمحت لي إني أظلمهم وأحرمهم من أبوهم؟ كيف؟ وأنا بفكر حالي متجوزة أصدق واحد بالعالم، طلعت أكذب واحد بالكون. ما تهدي بقى بقول لك. ما بدي أهدى، ما بدي أهدى، ما بدي أسمعك ولا بدي أشوفك. اطلع برا. نعم يا أختي، اطلع برا أحسن ما أطلع أنا بنصاص الليالي. ها يا رنا أرجوكي افهميني. اطلع لبرا عم قلك، اطلع، اطلع لبرا، برا. كذاب، أناني، غشاش. على فكرة أنا خبيت عنك عشان أنا بحبك، مش عشان أي حاجة تانية. لك اطلع لبرا. لك انت وينك ما عم تردي؟ والله انشغل بالي عليكي. تعبانة مالي قدرانة احكي مع حدا. والله عرفت، حسني قلبي من لما دقيت لك على المركز وقالوا لي انك ما اجيتي. في شي ما؟ رنا، شو بكي عم تبكي؟ هبة، هبة تعي لعندي، أنا بحتاجتك كثير. طيب طيب حبيبتي، يلا جاي الخير إن شاء الله. إنه يغشني ويكذب علي بهالطريقة كل هالسنين. بس هو أكيد بوقتها كذب عليكي بس كرمال ما يخسرك ومشان ما تضيعي من إيده. الحب عمره ما كان مبرر للكذب. يا ستي غلطانة، أحياناً اللي بيحب مستعد يعمل أي شيء، ممكن يخدع وممكن يغش وبيكذب كرمال إنه ما يخسر الشخص اللي بيحبه. هبة، انتي مقتنعة باللي عم بتقولي؟ ولا بس عم تقولي هيك مشان تواسيني واسكت؟ رنوش، أنا أكيد مو مع الشي اللي عمله مدحت، بس كمان ما فيني وقف ضد شخص كذب بس لأنه بحبك. أنا بنصحك هلأ تروقي وتفكري كتير منيح وتهدي، ولا تضيعي عمرك وانتي عتبانة على شخص عيشك معه أحلى سنين عمرك. المهم هلأ عدي انتي وياه وافهمي منه كل التفاصيل، واعرفي ليش كذب عليكي بعد كل هالسنين. يمكن الزلمة عنده مشكلة، يمكن عنده ظرف خاص، وأكيد أكيد محتاجك توقفي جنبه أكثر من أي وقت تاني. ولو يا رنوش.